السلام عليكم. نكملوا في ال HTML، نكملوا نهضروا دابا على ال HTML tag، HTML tags بصفة عامة. غنبداو بدوك اللي معروفين مشهورين كثر. اول حاجة صايبت واحد dossier سميتو HTML tags ودرت فيه index.html ملف. دابا نجينيري داك الكود اللي قلت لكم كيفاش تجينيريه في الفيديو الاول، اما shift علامة التعجب ولا كتكتب HTML كتضغط على داك HTML 5. غنجي العنوان ديال هاد ال document نكتب HTML tags باش يكون داكشي منظم. نجي هنايا غنبدا باول حاجة هما العناوين. غندير واحد التعليق، الملاحظة ان التعليق ما كيقراهمش ال browser، كنديروهم حنا في الكود باش يعاونونا فاش فتحنا الكود مرة اخرى نفهموا الكود بشكل مزيان، ويفهموا حتى ال développeurs الاخرين الا شاركنا معاهم الكود. غنبداو بال heading. ال heading هما العناوين. كاينين 6 انواع ديال ال heading. كاين H1، this is نكتب this is title 1. وكاينين من H1 حتى ل H6، وكل ما كبر الرقم ديال ديك H كل ما صغر الحجم ديال العنوان. وتلاحظوا فاش ندخلوا ال live server اتبان النتيجة. غنجيو لهاد واحد اللي في السطر الثاني، غندير contrôle D 3 المرات باش نسيليكسيوني واحد الاول الثاني الثالث، ونمسح داك واحد وندير 2. نهود لتحت ونمسح وندير 3، وهكا 4 5 6. دابا الا فتحت live server غيطلع لكم ان H1 راه كبيرة، هنا العنوان كيكون كبير، وكل ما كبر الرقم كل ما كيكون الحجم ديال داك العنوان صغير. هادشي بسيط، هادشي بصفة عامة les tags اللي كاينين في ال HTML. غندوزو لثاني حاجة هي ال paragraph. كنديروها P. ندير واحد التعليق نكتب هنا paragraphs، كدير P كدير entrée، كتكتب اي نص فما بغيتي. هنا في VS Code اعطيك واحد الميزة سميتها lorem، كتكتب lorem كيعطيك واحد النص من عنده عشوائي بلا انت ما تبرزط راسك تكتب بزاف ديال الكلمات. كدير lorem ها هو كيجينيري لك واحد ال texte من عنده. الا بغيت تتحكم في الكلمات ديال lorem، في الكلمات ديال داك النص اللي يعطيك بالضبط، كتكتب lorem والرقم عدد داك الكلمات اللي بغيتي. مثلا بغيت انا 10 كلمات فقط، ندير lorem 10 entrée. غنمشيو نشوفو النتيجة ديال هادشي في VS Code. ندخلو live server، ها هو النص الاول، ها هو النص الثاني. مزيان. ضفت هاد النصوص لهاد الخمسة باش نوريكم les tags اخرين. كاين strong كتخلي ال texte يكون bold، وكاين هاد em كتخليه يكون italic، و i كتخلي النص يكون تحته واحد الخط underlined. هنا هاد سمال كترد ال texte صغير، وهاد mark كتردو بحال marked يعني باين مزيان. الا دخلنا دابا ال VS Code غتبان لكم النتيجة. ها هو ال texte لي bold، هنا ال texte italic، هنايا texte تحته نص، هنا هذا texte صغير smaller، وهذا highlighted بحال ماركيناه بشي feather. هادو هما اغلب les tags اللي كاينين في النصوص وفي العناوين. يقدر يكونوا شي وحدين اخرين ولكن هادو هما اللي مشهورين. بعدا نتوما ضبطوا هادشي راه مزيان بزاف.